أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج. اليوم ما زلنا مع المسابقة جيلفاند تشالنج اللي فيها 20 ناشئ مقسمين إلى مجموعتين. أحد المجموعات بتشرف عليها بولجار والأخرى بيشرف عليها كرامنيك، وهنلتقي في الفيديو ده بين العملاقين الهنديين الصغار نيهال سارين وبراجاندان داها، اللي هم خارج الرقعة أصدقاء لكن داخل الرقعة أجارك الله. وبالفعل كان لقاءهما لقاء ناريا. هيا نرى. نيهال بدأ بE4 ورد براجا C5، الدفاع الصقلي، نايت F3 D6 نايت C3 نايت F6. وهنا عادة الأبيض بيكمل بالD4 وبنخش في الصقلي المفتوح، لكن نيهال لعب E5. النقلة دي موجودة لكن نادرة. GE5 نايت E5، الأبيض بيهدد ببيشوب B5 تشيك، ولذلك A6 بيمنع المربع. G3 طالب بيشوب G2، والاسود منعه بكوين D6 طالب الحصان وبيأجل البيشوب G2. نايت C4 طالب الوزير، والوزير ذهب للC6 طالب الرخ وبيأجل مرة أخرى الفيونكة. روك G1 طالب البيشوب G2، لكن براجا أخره مرة أخرى ببيشوب G4 طالب الوزير. بيشوب E2 طالب الفيل، وهنا براجا لعب H5. ولو الأبيض أخد بياخد بالبيدق وبيفتح العمود وبيصوب على H2. عادة هنا الأبيض بيلعب D3، لكن نيهال كمل نايت E3 طالب الفيل، والنقلة دي جديدة ومن هنا بدأنا دور جديد. وبراجا لعب نقلة خبيثة نايت D7. دلوقتي لو الأبيض حاول الفوز ببيدق بنايت G4، الأسود هياخد وبعد الأخذ هياخد بالبيدق كوين G4، هيقع في الفخ بنايت E5 طالب الوزير وطالب النايت F3 بشوكة للملك والرخ، والأسود هيفوز على الأقل بالفرق، ولذلك الأبيض كمل بF3 طالب الفيل، والفيل ذهب للH3. F4 طالب البيشوب F3 ويهدد الوزير، وبراجا كمل E5. بالطبع الأبيض لو أخد البيدق هتكون نقلة سيئة، لأن الأسود هياخد والحصان أصبح في وسط الرقعة وبيمنع البيشوب F3، ولذلك كمل بيشوب F3 طالب الوزير. والوزير لو تراجع الأبيض هيكمل بنايت D5 طالب الوزير، والحصان الأبيض هو اللي يكتسح الرقعة، ولذلك لعب E4 طالب الفيل. ودلوقتي الفيل لو تراجع مثلا للمربع G2، الأسود هياخد وبعد الأخذ الرخ هيصبح في موقع سلبي، ولكن نيهال كان عنده حل آخر نايت E4 بيتخلص من المدافع وهيسترد القطعة بعد نايت E4 بالنقلة D3 طالب الحصان، والحصان مربوط على الوزير، لكن براجا كان مستعد بالF5 وبعد DE4 FE4 طالب الفيل. الفيل أخذ على المربع H5 بكش، والأبيض فاز ببيدق، والأسود دافع بG6 البيدق تحت حماية الوزير. بيشوب G4 طالب التكسير، لكن هنا براجا لعب نقلة خبيثة وكمل بكسل. الرخين نشيطين، أحدهم على عمود الوزير والآخر بيهدد بطريق غير مباشر المربع G2، والفيل الأسود مستعد للنشاط ببيشوب G7. لكن ليه النقلة دي نقلة خبيثة؟ لأن الأسود بيهدد بيشوب G4 فاز بقطعة وطالب الوزير.
وبيهدد بيدق ال H2، والأبيض مجبر على الأخذ بالحصان عشان يحمي البيدق. لكن هنا بتجي النايت E5 بيكشف هجوم على الوزير، وكذلك بيهدد الحصان، والوزير ليس أمامه غير المربع D2. وهنا الأسود بيلعب نايت F3 تشيك وبيفوز بالفرق، ولذلك الأبيض كمل بيشوب D2 وبيغلق العمود. لكن براجا كمل في لعبه النشط ببيشوب G2 طالب بيدق الB2، والأبيض قام بالتكسير والأسود أخذ بالرخ. لكن هنا نهال لعب نقلة قوية كوين G4. الوزير طالب الرخ وفي نفس الوقت بيحرر نفسه، فمثلا بعد الروك H2 طالب بيدق الB2، الأبيض هيبيت في جناح الوزير والملك بيحمي البيدق، والرخ نشط لأنه في وسط الرقعة. وبراجا كمل في لعبه النشط ببيشوب D4 بيربط الحصان على الرخ. وهنا أحسن نقلة للأبيض هي الروك H1 ويحاول يكسر الرخ النشيط، لكن لعب C3 بيطرد الفيل، وبراجا كمل بيشوب E3 بيشوب E3. وهنا لعب كوين A4 طالب المات وطالب بيدق ال A2. عشان كده قلنا ان افضل نقلة هي الروك H1 وتكسير الرخين، والابيض ليس امامه غير نقلة وحيدة روك D2 وبيمنع المات. وبعد التكسير الاسود اخذ البيدق طالب الكوين A1 تشيك ويفوز بالرخ روك E1. ودلوقتي الابيض بيهدد البيدق، ومن المفترض ان الاسود يكمل بكوين A1 تشيك، وبعد كينج C2 كوين A4 تشيك كينج B1 الوزير يتراجع حامي البيدق. لكن براجا كمل بنقلة خبيثة كوين D5 بيترك البيدق وبينصب فخ، لان لو الابيض اخذ البيدق هيخسر فورا بكوين D2 تشيك كينج D2 نايت E5 بيكشف كش بالرخ وطالب الوزير والاسود هيفوز. ولذلك الابيض ما اخدش البيدق انما كمل ببيشوب E3. ووصلنا الى موقف تقريبا متساوي، لكن براجا كمل بكوين F5 بيحمي البيدق وطالب التكسير. وبالطبع الابيض لو قبل التكسير الاسود هياخد سعيدا ويصبح له بيدق زائد سالك ومدعم، وايضا بيهدد بروك G8 ويضغط على البيدق الضعيف G3، والاسود افضل كثيرا. ولذلك نهال لم يقم بالتكسير انما تراجع للمربع E2، والوزير اصبح سلبي بالمقارنة بالوزير النشيط للاسود اللي كمل نايت B6 G4 كوين D5 طالب الكوين E2 واللي تشيك. والنقلة الصحيحة للأبيض هي الكوين B1 ويمنع الوزير، لكن لعب نقلة كارثية روك D1 طالب الوزير، لكن بكده هيخسر الدور. وبالفعل كوين D1 تشيك كوين D1 روك D1 تشيك كينج D1. ووصلنا لنهاية الدور. الاسود له بيدق زائد سالك وحصان قوي امام فيل سيء لان بيادقه على نفس لون مربعاته، لكن الاهم ان الاسود لديه النقلة الفائزة نايت C4 طالب الفيل وطالب البيدق. والابيض ليس لديه اي وقت لاخذ بيدق C5 لان الاسود هياخد على المربع B2 بتشيك، وبعد كينج E2 هيكمل نايت C4. والحصان والبيدق بيعملوا سد امام الملك ويمنعوه من التحرك، واذا حاول ينتج بيدق سالك بالF5 الاسود هياخد، وبعد الاخذ هيلعب كينج D7 والملك هياخد البيدق، بينما لديه بيدق سالك هيتقدم امنا تحت حماية الحصان. ولذلك الفيل لابد ان يتراجع للC1
ليحمي البيدق، وبراجا كمل في طريقه للفوز بكينج دي 7 بي 3 نايت دي 6 كينج اي 2. وهنا من المفترض ان الاسود يكمل بالنقلة القوية سي 4 اللي بتأمن له الفوز، لان اولا الابيض لا يستطيع الاخذ والا الاسود هياخد، وبنوصل لنفس السيناريو السابق، الملك لا يستطيع التقدم والبيدق في طريقه لمربع الترقية تحت حماية الحصان، ولذلك الابيض لابد ان يقدم البيدق، وهنا الملك الاسود هيوصل للمربع سي 6 بيهدد ببي 6 واي 5 وينتج بيدق سالك. ولو الابيض هدد البيدق بكينج اي 3 الملك الاسود هيحميه بسهولة بكينج دي 5 والاسود هيفوز. ولكن براجا ملعبش النقلة الفائزة، انما اعطى قبلة الحياة للابيض وكمل بي 5، ودي نقلة سيئة لان هنا الابيض يستطيع لعب البي 4 والاسود بالطبع لو اخد الابيض هياخد ويوقف تقدم بيدق الاي، ولذلك لابد من لعب النايت سي 4. وهنا الابيض بيجبره على التكسير ببيشوب اي 3 طالب البيدق، وبالطبع الاسود لو اخد الفيل هتبقى نقلة كارثية لان الابيض هيكون في طريقه للفوز وطالب بيدق الاي 4 اللي هيقع وله بيدق سالك ويفوز، او على الاقل يجاهد الاسود من اجل التعادل. ولذلك بدلا من الاخذ الاسود مجبر على التكسير والابيض بياخد سعيدا مانع البيدق من التقدم وانتاج بيدق سالك، والدور ينتهي بالتعادل. ولكن في هذه المرة ايضا الابيض اضاع النقلة الرائعة وكمل بالنقلة السيئة كينج اي 3. لكن ليه النقلة دي سيئة؟ ده اللي هيبان حالا، لان بعد كينج اي 6 الابيض لعب بي 4 طالب التكسير، ولكن هذه النقلة لا تجبر الاسود على التكسير لانه هيكمل بكينج دي 5 والابيض ليس لديه البيشوب اي 3 اللي بتجبر الاسود على التكسير لوجود الملك شاغل المربع، ولذلك هذه النقلة سيئة. ونهال كمل بيشوب دي 2 نايت سي 4 تشيك كينج اي 2، وهنا لعب اي 5 وبينتج بسهولة بيدق سالك بي اي 5 نايت اي 5 بيشوب اي 3، وهنا جاءت البي 4 والاسود فاز رسميا، والابيض كمل سي بي 4 سي بي 4 والبيدق هيتقدم في امان الى مربع الترقية بدون مضايقة من الفيل اللي تراجع ليمنع البيدق من التقدم. لكن بعد نايت سي 4 تم تأمين مربعات تقدم البيدق، والابيض حاول محاولته الاخيرة باف 5، لكن بعد جي اف 5 جي اف 5 كينج اي 5 هيسقط بيدق الابيض ايضا والاسود هيفوز بسهولة، ولذلك نهال سلم. وقبل ما ننهي الفيديو عاوز اقول لكم ان نهاية الادوار دي مرحلة في منتهى الاهمية ويجب ان نتقنها جيدا، وبالطبع نهال او براجا اخطأوا لان ده شطرنج سريع، لكن بالتأكيد لو كان شطرنج كلاسيكي كان لابد ان يصلوا للنقلة الحقيقية. على اي حال مبروك لبراجا وهارد لك لنهال، والى اللقاء في ادوار قادمة. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.